كويس ان مفيش منك عشرة. كويس بتخر جبن. معلش اخر جبن احسن ما اخر حلاوة. ما تخافش يالا. ياد ربنا كبير. والله ما تخاف من اي حق. ولو حصل انا هقف اقول لهم بصراحة. انت اللي قايل يقول الكلام ده. انا عامل حسابي ومبلغ عن امك قبل الرواية. ده حاجة غريبة والله. قبل الرواية. معلش. معلش بنعيش مرة واحدة يا نادل. يا ولد. والله بنعيش مرة واحدة. ايه يا ولد. خليها حلقة في ودنك. يا سلام. ان قلت. أيوة. ما تخاف. أيوة. وان خفت. اما تقول. يا عيني. ان قلت. اما تخاف. علي انا الكلام ده.